Donc la partie plus importante de l'électricité هي le circuit RLC libre. نتوما ما عندكمش في البروغرام ديال سيونس مات كاين RLC libre وعندهم زيد RLC forcé. RLC libre علاش قالوا libre؟ premièrement حنا سوفون اش كتلقى في لي ناسيونال كتلقى ان هذا الكوندنساتور ياك كيغولي الكوندنساتور مع لو جينيراتور. اش كندير الكوندنساتور ديك الساعه؟ شارج شارج متفقين ياك من اش كيتشارجا؟ من الجينيراتور. مي نقدر في ليكزارسيس انا ندير لانفيرس نشارجي شنو ان البوبين تاعي كتوماغازيني لينيرجي مانيتيك كتساوي 1 دومي ال اي كاري او بيان 1 دومي ال يو ار على ار لو تو. دونك كيف ما كي اوماغازيني هذا حتى البوبين كتوماغازيني غير شنو الفرق بيناتهم؟ هذا اوماغازين لينيرجي électrique sous forme des charges عند deux armatures qui sont positifs والآخر négatif. أما هذه emmagasine une énergie magnétique. عارفين؟ يعني حتى لابوبين بإمكانها تشارجها من اش؟ الجينيراتور. غير حنا سوفون في التمارين كتلقاهم كيشارجيو الكوندنساتور. عارفين ياك؟ زيد سيدي. دونك اون شارج لو كوندنساتور في كيل بوزيسيون؟ في لا بوزيسيون A. إذا غيشد ليا ديما الكوندنساتور يقول لك اون مي لو كوندنساتور في لا بوزيسيون A. ركز معايا مزيان. اش غنديروا ليه؟ غيتشارج. عارفين؟ إمتى غنبداو ليه تيدير ار ال سي؟ اكزاكتومون في البوزيسيون 2. ماتنون كي دايره كيو قبل ما نباسكولي لانتيرابتور كي دايره كيو ديال الكوندنساتور؟ كيبقى يتشارج حتى يولي ماكسيما. اذا كيو كي دايره اش كتساوي؟ كيو ماكس واللي قلنا قبل فوالا تري بيان. متفقين؟ ملي غتولي لا شارج ماكسيمال يعني لينيرجي الكتريك دو كوندنساتور اي حقاش حنا شفنا ان لينيرجي الكتريك هي 1 sur 2 سي فوا يو سي كاري ولا 1 sur 2 très bien ولا 1 sur 2 Q fois UC. ياك هادشي اللي شفناه. و بيان سور غادي لقيناها بالديمونستراسيون ا ليد دو لا بويسونس. بيان اذا عندي شحال؟ عندي 3 غولاسيون. اش كيبان لينا على يو سي و او او سون بروبور؟ اذا الا كانت يو سي ماكسيمال او الا كانت كيو ماكسيمال لينيرجي الكتريك دوات اتر ماكسيمال. طابقين ياك؟ بيان اذا حنا شارجينا وصلنا شارج ماكسيمال اذا اوتوماتيكمون وصل لينيرجي الكتريك ماكسيمال. Maintenant on bascule l'interrupteur à la position 2. bascule l'interrupteur في البوزيسيون 2. اش كيدير هذا دابا؟ غيدير لي ديشارج. طابقين؟ غيدير لي لا ديشارج. فين غيديشارج؟ في الكونديتور اوميك اي لابو. انا خدام هنا باش خدام بون بوبين غير. طابقين؟ ماشي ايديال بوبين غير. طابقين؟ بيان. هنا اش غيوقع ليا؟ غتوقع ليا اون ديسيباسيون دينيرجي الكتريك. علاش؟ هاد لينيرجي اللي كانت عند الكوندنساتور ملي غيبغي يعطيها البوبين شنو يوقع ليها؟ اون ديسيباسيون دينيرجي الكتريك سو فورم دينيرجي تيرميك غتضيع منها واحد البورسونتاج. كاينه ار صغيره اكزاكتومون حقاش كاينه ار صغيره وكاينه لي دو. اش كيديروا ليا؟ لا ديسيباسيون une partie d'énergie électrique emmagasinée par le condensateur mais là va perdre sous forme d'énergie thermique. تفقين؟ bien mais إلا كان عندي أنا لو سيركوي فيه غير هذا كوندنساتور وفيه لا بوبين ولا بوبين إيديال واش غتكون ديسيباسيون دينيرجي؟ لا ما غتكونش ديسيباسيون دينيرجي. bien دونك رد معايا البال هادشي اللي غنديروه دابا وغادي نمشيو نشوفوا إلا ما كانش هادشي اش غادي يكون. وهنا في كاينه ليتود اللي خصك ترد لها انت البال. بيان دونك شنو درنا؟ نعاود درنا هنا
اشنو غادي الكوندنساتور في هاد البوزيسيون غيتشارجي الكوندنساتور فين وصل لا شارج ماكسيمال كيو كتساوي يعني هي او فوا سي الا كانت كيو ماكسيمال كتكون او ماكسيمال هنا انا اش خدام باش خدام في ان سيركوي ايديال علاش لا بوبين ما عندهاش ريزيستانس انترن وبيان سور معروف على الكوندنساتور ما كتكونش عنده ريزيستانس انترن اذا شنو السيركوي هذا ماتنو حنا كندوي على ان سيركوي ال سي ايديال هذا علاش لان ار ديال الكونديكتور اوميك كتساوي بوتي ار لا ريزيستانس انتر ديال البوبين كتساوي 0 اوم ما كايناش لا ريزيستانس دافقين رد معايا البال في هاد البوزيسيون الا كان الكوندنساتور او ماغازينا مع الجينيراتور 20 جول باغ اكزومبل ما عمرو غيوصل هذا الفالور ولكن ماشي مشكل لينيرجي الكتريك مثلا كتساوي 20 جول في لا فين ديال لا شارج يعني خلينا تشارجا كومبليتمون متفقين ملي غندير انا لورسكون باسكول لانتربتور في لا بوزيسيون 2 اش غيدير هو اوتوماتيكمون اش غيدير فوالا غيدير شحال فاش في لا بوبين اش غادير لا بوبين غوسوا دو لينيرجي اليك اش غتحولها تري بيان غتحولها لانرجي ما اش غتساوي 20 جول اذا اش كيوقع كيوقع ان ايشونج d'énergie entre le condensateur et la bobine. علاش قلنا هاد لا بوبين كتوصلها 20 جول حقاش ما كايناش لا ريزيستانس اش كدير لا ريزيستانس قلنا il dissipe une partie d'énergie électrique sous forme d'énergie thermique puisque ما كايناش لا ريزيستانس هنا اذا ما كايناش ديسيباسيون اذا شحال كتساوي لينيرجي تيرميك في هاد لو كا 0 جول حنا اون سيبوز انها زيرو هي ماشي فريمون ايكال زيرو يعني بريسك نول ولكن عندها اون فالور غير حنا كنسموها ايديال ما كايناش شي حاجه اللي ايديال قال لك اسيدي ملي شارجينا حنا هذا وصلنا فالور ماكسيمال اش كيدير ديشارج فاش اش كدير البوبين تحول لشارج واش كتعاود ليها ترجعها ليه زيد تعاودها ليها لانه فيرمي لو سيركوي مالو فيرمي اش وقع لي répétition de ce phénomène عندي دي زوسيلا كي دايرين ليبر علاش ما كيدخل فيهم حتى واحد غا كل واحد ملي كيوصل لفالور ماكسيمال كيبغي يديشارج انت اي واحد منا ملي كيوصل لفالور ماكسيمال ديال لا شارج اش كيدير كيبغي يدير لا دي سبونتانيمون ليبر يعني سبونتاني لي زوسيلاسيون سبونتاني كل واحد منهم ملي كيوصل لحد لافالور ديال الانرجي كيبعثها على الاخر تلقائيا الاخر كيشدها كيعاود يرجع عليه اذا اش كاين ديشارج شارج ديشارج شارج انتغادي اول واحد غيديشارج حقاش هو اللي كان مشارجي في لا بوزيسيون 1 اذا اول واحد غيديشارج هو وركز معايا مزيان غيقول لي لي زيكواسيون ديفيرونسيال شنو هما بدا لي فاريابل بنفس التريتمون اللي كنا كنتريتو لي كور غتقول لي تو دابور استاذ لي فاريابل شنو هما هاي اي يو سي يو ال زيد ولا يو بي ولا ك هادو هما لي فاريابل اللي عندنا في لو سيركو نتوما سوفون كيحطوا لكم كيو و يو سي ولكن خصك تعرف دير tous les équations différentielles possibles I, UC, UL, Q. À votre avis, quel est le variable numéro 5 اللي غيتزادك إلا كان لو سيركوي RLC كاين ريزيستانس غيتزادك UR très bien la tension au bord du conducteur ohmique ولكن حنا باغي نديري شنا الكونديكتور اوميك باقي ما دويناش عليه فهمتي ال سي غتجيك ال سي ساهل علاش هنا فين كاين الخدمه يلا سيدي نبداو ب يو سي ليكواسيون تري كونو اش غندير لا لوا des mailles. Donc, d'après la loi d'additivité, voilà, UC plus UB ou UL égale 0. ديما في لو سيركوي LC égale 0. علاش؟ قال لك اسيدي لان هذا الكوندنساتور جو لو رول دو جيني وهذاك الشيء شفنا في لو سيركوي RC
اش كيدير هو في الديشارج كيلعب لو رول ديال جينيراتور واللي قلنا تقدر ديرو البوبين سير اسيدي يو سي غنخليها علاش بغيت الايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو سي دونك يو سي بلس يو بي شنو هي ال الله يرضي عليك راه بوبين اي واش تقول لي ار اي بلس ال دي ال دي تي لا هذه اسمها بوبين اي ايديال فوالا شوف معايا عندي اي اش كتساوي دي كيو كاينه ما كايناش الا جيت هنا شوف معايا هنا الا جيت هنا ضربت في الدي على الدي تي خاصني حتى انا نضرب في الدي سور دي تي ياك غتولي عندي دي اي سور دي تي اش كتساوي دي كاري دو كيو سور دي تي كاري يلا ماشي عوض لي هنا غتولي عندي يو سي بلس ال دي اي سور شنو هي فوالا هي دي كاري سور دي تي كاري ديال اش كتساوي لي صاي حنا بيان سور كنعرفوا ان كيو هي سي فوا غنعوض داكشي شفنا في الار سي دونك يو سي بلس ال دي كاري سور دي تي كاري زيد فوالا غتقول لي سي فوا يو سي كتساوي زيرو بيان سور شنو لي بارامتر دو سيركوي او سي و ال هما لي شنو لي بارامتر هما لي كونستونت بيسكو عندي هنا كونستونت فو فاريابل شنو هي كونستونت غتولي عندي يو سي بلس ال سي دي كاري سور دي تي كاري يو سي كتساوي زيرو بغيت نحبس هنا ساليت ليكواسيون ديفيرونسيال علاش بريميتيف سا ديريفي بغيت نزيد واحد ليطاب نقسم كلشي على ال سي اش غتولي عندي دي كاري دو يو سي sur dt au carré plus 1 sur LC fois UC égale Z, équation différentielle en fonction de UC. إذا هاد l'équation هادي نقدر نكتب على لا فورم d carré de UC sur dt au carré plus oméga 0 au carré UC كتساوي 0. Exactement. Oméga 0 au carré. غير حنا سوفون كنتعاملوا بهاد لا فورم هادي. اوميغا 0 هي واحد على ال سي ولا ال سي؟ لا هو 1 اكزاكتومون اوميغا 0 او كاري هي 1 سور اس اكزاكتومون اوميغا 0 او كاري هي 1 سور ان سي دونك اوميغا 0 هي 1 سور راسين ال ان سي وبيان سور هادشي غنبينو عليه ونديمونطريو عليه بلا سوليسيون اللي غنوصلو للسوليسيون. فيما كتكون عندي فينومين كي سو ريبيت لا دوغي دو شاك ريبيتيسيون très bien هي la période وكاينه غولاسيون بين لا بيريود اي اوميغا 0 شفناها العام اللي فات ولكن شفتوها في ميكانيك دو بوين دو في ميكانيك عندي تي 0 سي 2 بي سور اوميغا 0 يعني ان تي 0 هي 2 بي سور 1 سور راسين اس كاينه ولا ما كايناش اش غدير هادي غتولي هي غير 1 هي 2 بي راسين ال اس وهذا الشيء اديمونطري ما عندكش الحق تخدم تي زيرو بهاد لي ميثود اديمونطري هادشي غنوريك كدير ليه. المهم عقل على هادي كيفاش جزناها دابا ودابا غنوريك اوتر ميثود ولكن تنكملوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال. بيان سور تي زيرو لا بيريود بروبر تي زيرو شنو هي لا بيريود بروبر علاش بيريود لان عندي فينومين بيريوديك il se répète c'est ici la période propre le temps باش sur seconde périodique ياك اش كتساوي هادي نسميها لا بولساسيون. رد معايا البال الا قلت لك عطيني اوميغا 0 من هنا غتقول لي اوميغا 0 هي 2 بي سور تي 0 هادي باش بالغاديون هادي باش بالسكوند اذا هي باش بالغاد par seconde. C'est bien sûr la pulsation. Maintenant, sur l'équation différentielle en fonction de I ou bien Q. Neuf démarches. C'est ici, UC plus UB égale 0. Bien sûr, le générateur m'a donné 1. Zid. Donc UC, باش نعوضها. UC نعوضها ب Q sur C هي. UB L DI sur DT égale 0. Zid سيدي. Donc Q sur C plus
L شنو هي دي ال دي تي؟ هي دي كاري دو كيو سور دي تي او كاري ايكال زيرو. نقسمو كلشي على ال. ديما نحاولو نخلو الديريفي سكوند مالو بوحدها. هي دي كاري دو كيو سور دي تي au carré plus 1 sur LCQ égale 0. Équation différentielle en fonction de Q. زيد l'équation delta. نمشو لإي مثلا ديما نفس ديمارش UC plus UB égale à 0. Q sur C plus L DI sur DT égale 0. دخل ديري على كل شيء. غتولي عندك D sur DT ديال Q sur C plus L DI sur DT égale bien sûr 0. هذه غتولي D sur DT autre dérivé لأن أصلا كاين dérivé ياك. سير استعمالها خرج سير فوالا. شنو هي ديك على دي تي؟ نخليو سي ما نزربوش عليها. بقات هي دي كيو سور دي تي. كيو خرجناها حقاش كونستونت. هنا تولد عندي ال دي كاري دو اي سور دي تي او كاري ايكال زيرو. شنو الغروندور؟ إذا عندي 1 sur C fois I plus L d carré de I sur dt au carré égale 0. قسم على L. نبدا به هو الأول. d carré de I sur dt au carré سير سيدي plus 1 sur LC fois I égale. كتلاحظ أن tous les équations différentielles عندهم نفس la forme. Dérivée seconde primitive باش نضرب 1 sur LC ديما. Après باقي لنا UB نفس ديمارش UC plus UB égale 0. Q sur C plus UB égale 0. Bien sûr UB variable minuscule. Des dérivés كل شيء. 1 sur C مالها نخرجها غتولي 1 sur C في DQ sur DT plus DUB sur DT égale شنو هذا؟ إذا هي 1 sur C fois I plus DUB sur DT égale 0. ديريفي آخر اش تولي عندي 1 sur C كونستون نخرجوها. اش تولي عندي هنا DI sur DT plus D carré sur DT carré ديال UB égale 0. ضرب في L غتولي عندي L sur C DI sur DT plus L d carré de UB sur dt au carré égale 0. اشنو هو الغروندور؟ هو UB. إذا 1 sur C fois UB plus L d carré de UB sur dt au carré égale 0. قسم كل شيء على بدابا هي الأولى d carré de UB sur dt au carré plus 1 sur LC UB égale 0. Équation différentielle en fonction de UB. هادوما les équations différentielles possibles. Maintenant اش نشوفوا les solutions. نبدا بالéquation différentielle en fonction de UC. هي الأولى d carré de UC sur dt au carré plus 1 sur LC UC égale 0. هذه l'équation différentielle numéro 1. La solution ديالها معروف أنه سينوسويدال. يعني إلا كان عندي مثلا ماتيماتيكمون بارلون d carré de x sur dt au carré زيد بلس مثلا ندير واحد الفاكتور هنا a بلس b x كتساوي 0 ياك. هاد ليكواسيون ديفيرونسييل سوبي اون سوليسيون. السوليسيون ديالها هو هذا x de t égale x max cosinus at plus b. انا افترض اسيدي ندير بحال هكا نبدل لك لي سامبول اسيدي. كوسينوس ديال باغ اكزومبل كت بلس ام. بيان اشنا هي تي زيرو؟ اشنا هو لا بيريود ديال هاد السوليسيون؟ لا بيريود ديال هاد السوليسيون عقل عليه هو 2 بي اللي هي ابخي. المهم تعقل لي على ان البيريود شنو هو 2 بي على الكويفيسيون اللي مضروب في لو طون. غنجي لهنا اش عندي بلاصه اكس؟ عندي يو سي. عطينا سيدي السوليسيون تقول لي واش ساهل. يو سي دو تي اش كتساوي؟
لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. هنا اش كان عندي هنا؟ اكس. اش درت هنا؟ اكس ماكس. اش غندير هنا؟ اللي هي ها هي اللي هي او. شتيها؟ زيد اسيدي كوسينوس 2 بي سور تي زيرو. كاينه ما كايناش؟ زيد اسيدي تي بلس ام. شنو هي ام؟ كيعطيها لك اسيدي بلس في. طافقين؟ اش كيطلب منك؟ كيطلب منك واحد المساله هنا، هو انك تلقى او و تي زيرو و في، ياك؟ رد معايا. فوالا تي زيرو من الجراف، او من هادي باش كونديسيون انيسيال. شنو هي او؟ هي لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. او شنو هي؟ هي يو سي ماكس. تي زيرو لا بيريود بروبر، هذا معروف، بيريود هاو بروبر. زيد في لا فاز. فوالا لا فاز à l'origine. برافو عليك. نمشي برومييرمون نبداو على لا فاز à l'origine. زيد اسيدي غتقول لي باش كنلقاوه بلي كونديسيون انيسيال. لا فاز à l'origine توجور بلي كونديسيون انيسيال. اذا ا تي ايغال زيرو كي كان لو كوندونساتور chargé totalement. غتقول لي ا تي ايغال زيرو مالو لو كوندونساتور مالو اي شارجي توتالمون. علاش شارجينا كومبليتمون؟ اللي حطينا الانتربتور في لا بوزيسيون نيميرو 2. اذا يو سي ا تي ايغال زيرو كتساوي يو سي ماكس. شنو هي؟ اللي هي او كتساوي، نمشي لا سوليسيون ونعوض لو طون باش بزين. هادو هما لي كونديسيون انيسيال. يو سي ا تي ايغال زيرو، عوض لي سيدي، كتساوي او كوسينوس 2 بي سور تي زيرو فوا زيرو بلس في. مال هادي مشات لزيرو، اش بقى لي داخل كوسينوس؟ اذا بقات لي او كتساوي او زيد كوسينوس. اذا كوسينوس في اش غتساوي؟ كتساوي واحد. اذا في اش غتساوي؟ فوالا كوس موان 1 ديال 1 اللي هي شنو هي؟ عندي ما يتساوي. هذا الكوندونساتور مالو انيسيالمون اللي كتساوي او يكون شارجي انيسيال ا تيغال زيرو، يعني لا شارج ديالو ماكسيمال. غنجي لهنا، غادي نجي لهنا السيركل تريغونوميتريك. هذا كوسينوس ياك معروفه استاذ. كوسينوس مالو؟ غتقول لي كوسينوس دو الفا راه محصور، هادي من لا يعرفه. هادي نحط لي فالور ديال الكوسينوس بالغوج. هاو هادي شحال؟ هادي شحال؟ هادي طافقين ياك؟ نحط لي فالور ديال لي زونغل، لو سونس دو روتاسيون، لو سونس بوزيتيف دو روتاسيون هذا. يلا غندور انا عند كوسينوس دابا شحال لونغل هنا؟ يلا غنبدا ندور ياك زيرو. زيد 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 وصلنا هنا بي سور 2 90 ياك. درنا بشحال؟ 90. زيد بي تري بيان 3 بي سور 2 2 بي. الله يرضي عليك. متفقين؟ بيان. عندي واحد لونغ مثلا هنايا، بغيت كوسينوس اش كندير لها؟ بروجيكسيون على لاكس دي زون. واحده اخرى بروجيكسيون انسي دو سويت. كوسينوس زيرو واحد، كوسينوس بي سور 2 كوسينوس بي، كوسينوس 3 بي سور 2 كوسينوس 2 بي 1. ابروز انت ما ديت حتى من راسك. دونك القضيه ديال لا فاز في لا فونكسيون ا تي ايغال زيرو شحال كتساوي؟ علاش؟ لان في باش كنجبدها بلي كونديسيون انيسيال. علاش؟ لان سميتها لا فاز ا لوريجين. وانت ما غيتغلبك حتى حاجه. اش غدير؟ مثلا عطاك واحد لا فونكسيون هنا، عطاك ايكغيك مثلا هنا اولا اكس هنا، هذه هي اكس ياك. عطاك اكس مثلا باديه من هنا، اش غتقول لي؟ غتقول لي اكس ا تي ايغال زيرو. شنو هي؟ موان اكس ماكس تساوي، نعوض السوليسيون، اكس ماكس كوسينوس كا فوا زيرو بلس
في ياك. إذا موان إكس ماكس كتساوي إكس ماكس. إذا كوسينوس في اش غيساوي؟ موان زان. إذا في شناهي؟ أنت خدام لي كونديسيون إنيسيال وبيان سور دختي دو كوس موان زان. أما قد ما كنتي بلو كومبيتون في المات قد ما شي كتختصر الوقت في ليكزامان. هادشي خصو يكون في راسك. ودايوغ هادشي غتعاود تحتاجو في لافان ديال الميكانيك 4 شابيتر، يعني ضبط لي الان سي ضبطيهم. دونك لقينا في ياك زيد. اذا نرجع هنا لقينا فيش كتساوي زيرو باش لقيناها بالماط. ها هي الكوسينوس ديال اش؟ لونغل كوسينوس زيرو هو واحد. اذا اش في كتساوي زي علاش؟ حنا يلا غاديين يلا غنبداو. كاين اللي يقول لي كوسينوس دو بي كتساوي تا هو واحد، وكحنا دو بي راه درناها دوره عارفين. حنا يلا غندورو يلا شارجينا اش غيدير؟ انيسيالمون واش دار؟ يلا غيدي شارجا، يعني باقي في ليطا انيسيال باقي ما دارش واحد عارفين. سير اسيدي نعطيك هادي عاود رجع عوض دابا. انا غتقول لي يو سي دو تي اش كتساوي؟ كتساوي او كوسينوس دو بي سور تي زيرو. علاش لقينا فيه كتساوي زيرو؟ بيان رد معايا البال. انا غنعطيك هاد السوليسيون هذا بحال هكا بعد ما لقيتي فيه ونقول لك تراسي يو سي. تراسي هذه بالماط، خدم لي بالماط. غتقول لي استاذ واخا يو سي دو تي قلت لي استاذ كتساوي او كوسينوس دو بي سور تي زيرو تي. كاين هادشي ما كايناش؟ غتقول لي اذا شوف معايا هنا يو سي en fonction de temps يو سي بالفولت. Le temps par exemple millisecondes par exemple. رد معايا البال. لو سيركل تريغونوميتريك علاش مقسمه؟ كيفاش قسموها؟ الاربعه كل ربعه منها بي سور مطابقين ياك. حتى هنا غنخدموا بنفس الفينومين بنفس البرانسيب. غنقسم لو طون على تي 0 سور 4. اش عندنا هنا؟ تي 0 غنقسموا على تي 0 سور حقاش باش كنجيب دوره كامله تي 0 درت دوره كامله تي زي درت واحد الفينومين كامله متفقين. انا اش غندير دابا؟ غنخدم البرانسيب ديال تي 0 سور 4. اشنو هي تي 0 سور 4؟ رد معايا البال. غتقول لي غنجي لهنا ياك وغنقول يو سي دو تي ا تي ايكال تي 0 سور 4. غنمشي بالبرانسيب ديال لا جيومتري في الماط. عوض ليا غتولي عندك هي او كوسينوس ديال 2 بي سور تي 0 فوا لو طون شحال؟ ها هو تي 0 سور 4. مشى ليا تي 0 زيد اش بقى ليا؟ بقات ليا او كوسينوس ديال بي سور 2 اللي هي شناهي؟ زيرو. كوسينوس بي سور 2 هي زيرو. غتقول لي يو سي ا تي ايكال زيرو اللي سابقاها غتقول لي هي او كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو لو طون شحال؟ زيرو. كوسينوس زيرو كوسينوس زيرو واحد في او. إذا غيبدا ليا من او من بعد تي زيرو سور 4 فين غنمشي؟ زيرو. يو سي لوسكو تي ايكال تي زيرو سور 2. شنو تي زيرو سور 2؟ هي 2 تي زيرو سور 4. علاش؟ غنبقى نمشي انا بالتي زيرو سور 4 تي زيرو سور 4 تي زيرو سور 4 ديما 4 تي زيرو سور 4 تي زيرو سور 4 اخرى شنو هي 2 تي زيرو سور 4 هي تي زيرو سور 2 كتساوي تعوضي ديما في السوليسيون. لو طون باش نعوضوه دابا او كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي زيرو سور 2. مشى ليا تي زيرو مع تي زيرو 2 مع 2 اش بقات ليا؟ اذا هي او كوسينوس ديال بي. كوسينوس بي هي موان 1 في او هي موان او. برافو عليك. الربع الثالث 3 تي 0 سور 4. عوض يو سي لوrsque t égale 3 t 0 sur 4 هي او كوسينوس 2 بي سور تي 0 ونعوض لو طون باش 3 تي 0 سور فوالا 3 تي 0 سور 4. اذا اش بقى لي هنا؟ بقات لي مشات لي هاد مع هذا هي شحال؟ هي 3 بي. ها هي سيدي هي او
كوسينوس ديال 3 بي سور 2 اش كتساوي؟ 0 كتساوي هذه ثاني 0 يو سي لوغسكو تي ايكال 4 تي 0 سور 4 اللي هي تي 0 زيد سيدي اللي هي تي 0 ايكال او كوسينوس ديال 2 بي سور تي 0 فوا تي 0 اللي هي كوسينوس 2 شحال كتساوي كوسينوس 2 بي؟ هي 1 اللي هي شناهي؟ اللي هي او كاينه ما كايناش؟ غتقول لي كاينه استاذ طلع ساكشي كلشي بالمار خدم دماغك كل حاجه تفهمها ا تي ايكال 0 هاي ا تي ايكال 0 شحال هادي؟ ا تي ايكال تي 0 زيد اللي هي 2 تي 0 سور 4 زيد 3 تي 0 4 زيد تي 0 اللي هي 4 تي 0 سور 4 وانت غادي ا تي ايكال تي 0 شحال لقيناها؟ او من باديه هاي تي 0 سور 4 شحال كتساوي؟ اذا لاكوب غادي يهبط 0 زيد في تي 0 سور 2 اذا غيمشي لا فالور نيغا هاي موان او كلشي تبين عليه زيد في 3 تي 0 سور 4 0 غيعاود يطلع الزيرو غيعاود يرجع الاو في تي 0 فهمتي علاش لاكور داير بحال هكا ابخي بيان فهمنا علاش يو سي داير بحال هكا عرفنا دابا لاسبي ياك مين جات لاسبي يو سي اون فونكسيون دو طون ياك مي كتبدا من لا فالور ماك بالمات شنو هي هادي موان متفقين ياك بيان عطاني مثلا هاد الفيغور هذا وقال لي مثلا تروف هاد لي بارامتر شنو هي لا فالور ماكسيمال هي او ما يقولش هو ما يقولش لك هي او راه باين انت خصك تكون عارف ان او سي ماكس هي او بويسك عندك ان سول كوندونساتور اتونسيون نقدر نشارجي غتقسم بيناتهم الا كانوا دو كوندونساتور او غتقسم بيناتهم واش قلنا في الار سي قلناه في الار سي اذا قلنا شنو هي لا ديوغي هذه هي تي 0 او بيان متفقين دو بوين يكونوا ايدونتيك كيشوفوا بعضياتهم دو بوين كيشوفوا في بعضياتهم والسينيال سو كومبورت دو لا ميم فاسون ماشي بحال هذه مع هذه مقابل معاها ولكن لو سينيال اش دار هنا طلع اش دار هنا اذا لا غتمشي بحال هكا شتي هنا لو سينيال طلع وهنا لو سينيال طلع اذا هاد لي دو بوين سون ايدونتيك بحال اللي قلنا في لي زون فيبر اون فاز لان بارفوا هاد لي كرو كيجيو ديكال يكونوا دو بوين باراليل le signal se comporte de la même façon. T0. إذا لقينا T0 لقينا E ولقينا في يعني لقينا لي بارامتر ديال كلشي. يقول لك دوني ليكسبرسيون دو T0. شنو كدير؟ كتمشي تعوض السوليسيون في ليكواسيون ديفيرونسيال. بيان رد معايا البال. عندي برومييرمون U C دو T. اش كتساوي؟ E ولا U C max كوسينوس 2 بي سور T0 T. في عرفناه هنا كتساوي زي نحيدوها شوف معانا كوسينوس او اكس بريم موان سي سينوس او اكس سينوس متفقين ياك سير اسيدي سينوس او اكس بريم هي او اكس بريم كوسينوس ديال تري بيان رد معايا البال انا غنمشي ندير الديريفي ديال هذا يعني هو الديريفي ديال هذا او كي دايره شنو ندير لها؟ ها هي دونك دي يو سي سور دي تي ايكال او كونستونت خرجناها من الديريفي شكون غنديريفيو؟ وراه باينه كوسينوس ديال 2 بي سور تي 0 فوا تي قلنا او كونستونت ياك ها هي خرجت الديريفي ديال هذا هو موان 2 بي سور تي 0 تي مالو بريم سينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي هذا كامل كي داير كونستونت فاش مضروب باغي اش كيبقى اذا بقات لي هي موان او زيد فوا لو سينوس برافو عليك شنو هي هذه دي يو سي
ماتنون هذا كامل كي داير كونستون. بغيت نعاود ندير هاد الفونكسيون اش غندير ليه؟ نخرجو متفقين ياك؟ اذا دي كاري يعني الديريفي ديال هذا دي كاري دو يو سي سور دي تي كاري اش كتساوي؟ خرج لي هذا موان او سور 2 بي سور تي زيرو فوا ديريفي ديال سينوس دي سور دي تي سينوس 2 بي سور تي زيرو تي. شنو الديريفي ديال السينوس؟ هذاك الشيء اللي فيه داخل بريم كوسينوس. سير سيدي اذا هي موان او 2 بي سور تي زيرو فوا 2 بي سور تي زيرو تي بريم كوسينوس 2 بي سور تي زيرو. عندي كونستونت فوا فاريابل حقاش 2 اكس بريم شنو هي؟ كونستونت فوا فاريابل كيبقى هي كونستونت. اش يبقى لي هنا؟ 2 بي سور تي زيرو. في 2 بي سور تي زيرو هي اذا هي موان او في 2 بي سور تي زيرو لو تو او كاري كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي. بدل لومبلاسمون غتولي عندي هي موان 2 بي سور تي زيرو لو تو او كاري او كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي. شنو هذا؟ خذ سيدي هي موان 2 بي سور تي زيرو لو تو او كاري فوا يو سي. هنا اش عندي هذا؟ دي كاري دو يو سي سور دي تي او كاري. شد لي هذا الشيء هذا تري بيان وعوضو في ليكواسيون ديفيرونسيال. اشنا هي دي كاري دو يو سي دي كاري؟ يلا برافو عليك هي موان 2 بي سور تي زيرو لو تو او كاري فوا يو سي. عوضنا هذا ياك بلوس ال سي فوا يو سي لو تو اش كيساوي؟ زيرو. نعمل باش يو سي فاكتور دو 1 سور ال سي موان 2 بي سور تي زيرو لو تو او كاري كتساوي يو سي مالا سي فونكسيون فا دونك شكون غيساوي زيرو في هذا البرودوي؟ Exactement. نقول puisque UC voilà UC est une fonction variable زيد سيدي donc le produit شكون غيساوي زيرو 1 sur LC moins 2 pi sur T0 le tout هو اللي غيساوي زيرو هو الفاكتور كونستانت. قلنا الاكسبرسيون اللي وقفنا عندها هي شنو هي؟ 1 sur LC moins 2 pi sur T0 لو تو او كاري هي اللي غتساوي ليا زيرو حقاش يو سي مالها فا دي هادي هنا غتولي عندي 1 sur LC اش كتساوي 2 pi sur لو تو او كاري ديال هنا ولا تبوزي دخل غاسين بيان سور ديال 1 دونك هي 1 sur غاسين LC اش كتساوي 2 pi sur طلع هذا هنا وجيب هذا هنا تي زيرو في 1 هي اللي قلنا قبيله ماشي هي قلنا قبيله هي اللي قلنا قبيله. دير لي لاناليز ديمونسيونيل لا ديمونسيون دو تي زيرو كتساوي لا ديمونسيون ديال 2 بي الغاسين زيد ديمونسيون دو ال ديمونسيون دو 2 بي ديمونسيون ديالها شحال؟ واحد. الراديان والدوغري ديمونسيون ديالهم هو واحد. بقات لي هي الغاسين ديمونسيون دو ال ديمونسيون دو سي. كاينه ولا كايناش؟ هادي وين غنجيبها؟ من يو ال ايكال ال دي اي سور دي دي تسمى يو ال ولا يو بدل براسك. اذا ديمونسيون ديال يو هي ديمونسيون دو ال فوا ديمونسيون متفقين ياك؟ قلنا في لو سيركوي ار ال و ار سي ما كيهموناش الديريفي ولا لي زانديس. ديمونسيون ديال لا طونسيون يكون يو سي ولا يو ار بالراس. المهم ديمونسيون ديال طونسيون علاش؟ حقاش انا باغي غير لونيتي يو ار باش بالفولت يو سي بالفولت يو ان بالفولت. بيان بغينا هنا اش؟ ان طلع لي هذا هنا وجيب هذا هنا. اذا ديمونسيون دو ال هو ديمونسيون دو يو فوا ديمونسيون دو تي. لقينا الاول ياك؟ اش بقى ليا؟
C. I égale C DUC sur DT. Donc dimension de I qui s'évalue dimension de C fois dimension de U sur dimension. ما كاملينش ديريفي هنا. اش كاين ديريفي؟ كاين الفولت، صافي غادير لي الفولت. اتونسيون. سي دي هذا هنا وجيب هذا هنا. اذا ديمونسيون دو سي اش كيساوي ليا؟ ديمونسيون دو اي فوا تي سور او. لقينا الديمونسيون الثاني. نعوض ثاني هنا. ديمونسيون دو تي زيرو ايكال لا راسين ديال اش؟ ال. اش كتساوي؟ هي U fois T sur I. سير سيدي fois I fois T fois U. هادشي كامل في غاسين. سير مشى لي هذا مع هذا، هذا مع هذا، اش بقات ليا؟ الغاسين ديمونسيون تي اللي هي شناهي؟ اللي هي تي اللي كنحسبها بيان سور بسو. إذا تي زيرو est homogène avec le temps. هذه هي يو سي ياك. شنو هي هذه؟ او. شنو هي هذه؟ عارفين؟ بيان. اشنو عندي انا؟ عندي شارج ديشارج. فين كيديشارج في الاول؟ اول حاجه كيدير اش كيدير؟ كيديشارجا. ها انت. انا نحط قدامك سيركوي، ها هو. اشنو فيه؟ فيه الكوندونساتور انيسيالمون شارجي مع من غنيي. هادشي راه واضح. ها هذا مالو؟ انيسيالمون شارجي، يعني لا شارج انيسيال ماك لينيرجي الكتريك انيسيال ماكسيمال. لينيرجي الكتريك انيسيال ماك. اذا كيو زيرو كتساوي كيو ماكس، والانيرجي الكتريك زيرو هي لينيرجي الكتريك ماكس. ياك ا تي ايكال زيرو غنباسكولي ان الانتربتور. اش غيدير؟ مطابقين ياك؟ حط حداك دوز انرجي. شنو هي؟ لينيرجي الكتريك هي شنو هي؟ 1 sur 2 سي فوا يو سي او كاري. وحط حداك لينيرجي مانيتيك هي 1 sur 2. كاينه ياك؟ مزيان. وركز معايا مزيان. الكثير من التلامذ ملي كتقول ليه اشنو كيدير الكوندنساتور هنا؟ اشنو كيدير لو كوندنساتور في هاد لافاز؟ خطا. ركز معايا مزيان، ركز معايا مزيان. ملي كتولي هادي ماكسيمال اش كيولي او؟ ماكسيمال. كاينه ياك؟ ملي كتولي اي ماكسيمال حقاش هادي ايماج ديال هادي وهادي ايماج ديال هادي. طابقين ياك؟ اذا يو سي ماكسيمال لينيرجي الكتريك مالا ماكسيمال. اي ماكسيمال لينيرجي مانيتيك ماك. وهادشي شفناه في الار سي وشفناه في الار ان. واخا سيدي ركز معايا مزيان. واش لينيرجي الكتريك ولا لينيرجي مانيتيك بوسيبل يكونوا نيجاتيف؟ لا. واش يو سي بوسيبل تكون نيجاتيف؟ اييه، حقاش لا سوليسيون ديبون دو كوسينوس. كوسينوس مالو؟ في لا فاز بوزيتيف لا فاز نيجاتيف. ها هي يو سي كيدير هنا كيدير هنا. ولكن انا عندي هنا اش؟ بوزيتيف. الله يرضي عليك. يو سي او كاري، يعني واخا تكون يو سي نيجاتيف مع الاو كاري راها بوزي، يعني لينيرجي الكتريك عمرها تكون نيجاتيف. شكون كيتحكم في او هنا؟ هي يو سي او كاري. حنا نمشيو حنا بالمنطق بالمات. يو سي هذا الكراف الاول غنرسمو بالكحل من هذا يو سي. يو سي مثلا فاغي اونتر 4 موان 4 مثلا. نقول لك في نفس الكراف تراسي لي يو سي او كاري. حيد ديالي حنا دابا عرفنا هذاك يو سي. تراسي لي يو سي او كاري. انا ما قادنيش لاشيل هنا كنفهم سون اشيل. ملي غتبدا من 16 انا كنتراسي دابا بهذا الكولور يو سي او كاري. يو سي كتساوي هنا يو سي كتساوي زي يو سي او كاري غتساوي زيرو. شحال كتساوي يو سي هنا؟ شحال غتساوي يو سي او كاري؟ 16. كاينه ما كايناش؟ برافو عليك. غتعاود ترجع ليا مطابقين ياك؟ ملي هذا غتمشي للموان 4 الاخرى فين؟ 16. شحال كتساوي يو سي هنا؟ شحال غتساوي يو سي او كاري؟ هبط ليا ثاني زيرو. شحال كتساوي يو سي هنا؟ شحال كتساوي يو سي او كاري؟
هاي عاوتاني ترجع للسايس. اشنو هذا؟ هذا يو سي او كاري. ما عمر الانرجي الكتريك غتكون علاش؟ غتقول لي يا استاذ ركز معايا مزيان، غتقول لي يا استاذ لان الانرجي الكتريك مالها dépend de quoi? De UC au carré. L'énergie électrique maintenant dépend de UC au carré. La période propre اللي جبدناها قبيله تي زيرو، واش بدنا من UC ولا من UC au carré؟ ما قلناش هو هذا، ماشي هو تي زيرو. مزيان، هاد تي زيرو بالنسبه للانرجي شحال فيه من تي ديال الانرجي؟ فيه دو تي. شنو هي هادي؟ ماشي بيريود؟ بيريود ياك؟ اش كنسميه؟ كنسميه بيريود انرجيتيك، بحال الطو ديال الانرجي اللي شناها في الار سي وفي الار ال. عقلتوا عليها؟ قلنا الطو سيغ دو، الطو انرجيتيك هي الطو سيغ دو. حتى هنا اش عندي؟ تي او يعني البيريود ديال الانرجي شنو هو؟ هو تي زيرو سيغ دو. متفقين؟ وهذا الشيء غنديمونطريو عليه بالمات بلي فورميل تريغونوميتريك. هذا الشيء هذا عقل عليه، لان من انا دابا شحال من واحد غيجي يدوخني انا ملي غنبغي نطراسي الانرجي الكتريك، شكون اللي غيخلي الانرجي الكتريك تفاغي؟ يو سي او كاري. يعني هذا مالو؟ راه عدد 5 ولا 6 ولا 7. او غتكون فاري سولو يو سي، وحنا ملي غنكونوا خدامين في البارتي انرجيتيك ديال لو سيركوي غتكون او هي هذه. وركز معايا مزيان دابا من هنا. علاش؟ غتقول لي استاذ يو سي مالها؟ غاديه زيرو. شحال كتساوي يو سي في هاد البوان؟ غتقول لي زيرو. دير بروجيكسيون، ياك هادي يو سي دير بروجيكسيون كتساوي زي. وهذا الشيء عقلنا قبيله في تي 0 سور 4. شحال كتساوي يو سي؟ زيرو. اذا بما ان يو سي ديكرواسون كتكون او او، لان يو سي او كارت هي ديكرواسون. متفقين؟ اذا الناس كيدير الكونساتور هنا لو كونساتور سو ديشارج هابط للزيرو ياك. مي في هاد لافاز فين غادي؟ راه غادي اون فالور ماكسيمال بالنسبه للانرجي. علاش؟ راه الاو كاري راه موان او او كا. اذا كي داير او ماك، اذا هو راه دابا غادي كيتشارجا. علاش؟ غادي موان او مع هاد الاو كاري غادي او ماكس. اذا هنا ديشارج وهنا شارج. في غادي يو سي هنا زيرو. اش كيدير؟ زيد شارج. راه ماشي هذا كامل ديشارج. اتونسيون اش عندي هنا في هاد لافاز؟ في هاد لافاز عندي ديشارج. في هاد لافاز اش عندي شارج. زيد في هاد لافاز فين غادي انا زي يو سي غادي زيرو. شنو هي؟ ديشارج. زيد هنا غادي لا شارج. شوف معايا هنا ملي كيكون هو كيديشارجا فين كيديشارجا؟ في لابو. اذا من هنا لهنا اش كدير البوبين؟ زيد العكس ديالو. حقا شكون اللي كيشارجيها؟ وشكون اللي كيديشارجيها؟ الكوندنساتور. اذا ملي كيكون هو كيدير ديشارج لابوبين اش كدير؟ عارفين؟ واحد المساله كلير ماتيماتيكمون. رد معايا البال. من هنا شنو دار هو؟ شارج. نقول لك علاش. تقول لي حقاش يو سي مشات لا فالور ماك، يو سي مشات لا فالور ماكسيمال. كاينه ما كايناش؟ اذا لو كوندنساتور في هاد البوان هادي مالو؟ ولا شارجي توتالمون. غتقول لي في هاد لادات هادي مالو؟ غتقول لي في هاد لادات لو كوندنساتور ديفيان شارجي توتالمون. مالو؟ شارجي توتالمون. لو كوندنساتور هنا توتالمون. معايا البال. الا جينا حنا هنا لهاد البوان قلت لك اسيدي رسم ليا طونجونت في هاد البوان. رسم ليا طونجونت. هنا اش غنقول لك هنا؟ غادي نقول لك شوف قنعني بالمات ان الكوندنساتور مالو؟ الكوندنساتور اي شارجي توتالمون. كي كتقول البوبين ديشارجي توتال. متفقين ياك؟ اش قلنا قبيله؟ ملي كتكون عنده هو 20 جول شحال عندها هي؟ زيرو. ملي غيعطيها هو 20 جول شحال عنده هو؟ زيرو. اي انسي دو سويت. متفقين؟ غادي نقول لك بالمات هنا
في هاد لاطات هادي كي دايره لا بوبين غتقول لي لا بوبين خاويه كتساوي فيها الانرجي ديالها زيرو. علاش؟ لانك ملي غادي دير واحد لا طونجونت، شنو لا طونجونت هذا؟ شنو هو هذا؟ هاد لا طونجونت ديال من؟ اذا شنو هو الطونجونت؟ الكوفيزيون ديريكتور شنو هو؟ دي يو سي سور دي تي. غنقول لك انا اي اش كتساوي؟ غتقول لي سي دي يو سي سور دي تي. كي دايره يو سي هنا؟ كاينه شي فارياسيون هنا؟ لا. كي دايره يو سي ماك شحال تساوي اي؟ اي كتساوي زيرو. ولا كانت اي كتساوي زيرو في هاد البوزيسيون كي غتكون او ام زيرو. اذا هو ملي كيكون شارجي توتالمون كي تكون هي ديشارجي توتالمون حقاش اي كتكون كتساوي زي. Et on continue la séance prochaine.